Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer la pavlova, un dessert australien super facile et très délicieux. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة HM ديليس، نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر حلية البافلوفا الأسترالية جديدة بزاف، سهلة في التحضير وبمكونات بسيطة، نتمنى تعجبكم. والوصفة ديالنا غادي نحتاجو 2 بيضات، 2 زو، السكر، لو سكر، معلقة صغيرة د مايزينا لا مايزينا، عصير حامضة، لو جو دان سيترون. غادي نفصل البياض على الصفار، جو سيبار لو بلون دو جون. غادي نضيف عصير الحامضة وبياض البيض، جو راجوت لو سيترون و بلون دوف. غنطرب مزيان هاد جوج المكونات حتى نحصل على الرغوه. جو ميلونج بيان جوسكو اوبتونير اون موس، ومن بعد غنبدا نضيف السكر على 3 ديال المرات. جو راجوت لو سكر من 3 فوا، وانا كنطرب مزيان. نضيف المعلقه ديال المايزينا، جو راجوت لا مايزينا حتى نحصل على واحد الميرانغ اللي هو عاقد كما كتشوفوا معايا. جو كونتينيو جوسكو اوبتونير اون ميرانغ بيان فيرم اي بريونت. غنديرها فواحد الجيب حلواني. جو مي مي ميرانغ دون اون بوش، وغادي نكون القاعده، ومن بعد ندير وريضات، يعني على حسب الذوق ديالكم ديروا اي شكل بغيتوه. vous laissez guider par votre imagination et vous faites la décoration que vous souhaitez. وهذيك الميرانغ غادي ندير بها انقطاط باش نزين بها في الاخير. je vais essayer de former des petits points pour décorer à la fin كما كتشوف معايا الاشكال اللي حضرت. سخنت الفران على 100 درجه وغادي نوضع فيه الميرانغ ديالي ساعه ونص. j'ai préchauffé le four à 100 degrés. je vais enfourner le meringue 1 heure et demie. في هذا الوقت هذا غادي نحضر الكريمه ديال الحامض. je vais préparer la crème au citron. في واحد الكاسرول وضعت صفار د البيض، مايزينا، السكر وعصير الحامض، خلطتهم مزيان وضعتهم فوق النار العافيه مهيله. dans une casserole j'ai mis les jaunes d'œuf, la maïzena, le sucre et le jus de 2 citrons, et sur un feu doux sans cesser de remuer jusqu'à obtenir une crème. بعد ما وجدت الكريمه طفيت النار وضفت ليها واحد المعلقه ديال الزبده. une fois obtenir une crème, j'éteins le feu et j'ai rajouté une cuillère de beurre. je mélange bien، نخلطها مزيان وضعتها في واحد الاناء وغطيتها بالبلاستيك اليمونتير، بلاستيك يخصو يمس الكريمه. j'ai mis ma crème dans un bol et j'ai filmé au contact. بعد ما دازت المده طفيت الفران وغادي نخلي الميرانغ ديالي يبرد في الفران وهو مطفي. après 1 heure et demie j'éteins le feu et je laisse ma meringue refroidir dans le four éteint. دابا غادي نحضر الكريمه البيضاء. عندي السكر، الجبن الابيض، وواحد ساشي د فاني. في واحد الاناء خلطت هاد العناصر. je préparais la crème blanche dans un bol. j'ai mélangé le fromage blanc, le sucre et la vanille. غادي نطرب الكريمه السائله حتى نحصل على الشونتي. تقدروا تعوضوها بودره الشونتي مع الحليب. je vais fouetter la crème liquide jusqu'à obtenir de la chantilly. نضيف ليها الخليط ديال الجبن. je rajoute la crème au fromage. نخلط مزيان، je mélange bien. دابا غادي ندوز المونتاج. خديت لي بافلوفا ديالي، درت عليهم الكريمه ديال الحامض. j'ai nappé avec la crème au citron. هاد الكريمه هادي كتبقى اختياريه. pour ma crème au citron
c'est facultatif. Vous pouvez napper juste avec la crème fouettée. وغادي نزين بالكريمه ديال الفرماج، يعني التزيين كيبقى على حسب الذوق ديالكم. جو مي ما كريم فويتي، وتقدروا تستعملوا غير الكريمه السائله او لا شونتي. انا باش ما نضيعش هذاك الصفر ديال البيض يعني درت الكريمه ديال الحامض، وصراحه جات لذيذه بزاف. ومن بعد زينت البافلوفا ديالي بالفواكه. انا هنا استعملت الفريز، الفرامبواز، الكيوي. Après je couronne avec des fruits. J'ai utilisé les fraises, les framboises et le kiwi. Et la petite touche finale, les fruits de la passion. اللمسة الأخيرة les fruits de la passion. ومن بعد زينتها بهذوك النقيطات ديال المورينغ اللي حضرت. تقدروا تحضروا المورينغ من قبل، درتو لها الكريمه وزينتوها. ضروري تقدم مباشره، لان الا خليتوها هذاك المورينغ غادي يرطب. Vous pouvez préparer la meringue à l'avance. Par contre, si vous mettez votre garniture, il faut la servir de suite, sinon il ne va pas garder le côté croustillant. البافلوفا ديالي وجدات، نقدمها بالصحة والراحة. Ma recette est prête. Elle est croustillante à l'intérieur et moelleuse à l'extérieur. Le mélange de croquant et les crèmes, un vrai régal. كتجي لذيذة بزاف. المورينغ كيجي مقرمش من على برا ورطب من الداخل. المزيج ديال لي كريم مع الفواكه كتجي رائعة. نتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم وجربوها، ولا جربتوها ما تنساوش تردوا عليا الخبر. On se donne rendez-vous mercredi ان شاء الله pour une nouvelle recette. نتلاقاو ان شاء الله نهار الاربعاء مع وصفة جديدة. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم.